مغني اولد عمي. انا وين رانا مصطفى؟ راني نتلف. كي راك تلف صاحبي. راني نتلف صاحبي، راني نكبر. بلادك وزايد فيها وكابر فيها وتلفها. لا هاد الشويه هادو منا. هذه الحويطه ما تعرفهاش. والله العظيم كبرت بالعباس. هذه الناس الجلالي. كبرت. انا مشيت سكران. واخويا كبرت. هذا كاع جديد منا يا صاحبي. هادو كاع باطين. قضية تاع بالحموده هما هنا قبلنا. هادو القضية هادو مصطفى. تحية كبيرة مالك. الحية كبرت اصاحبي. مصطفى انت راك ancien عليا هنا. كي كانت كاينه باش ما كان كاين والو هنا. هذه انا كانت قندهار خاوية. ها ولد عمي طاك طاك تاع عمرك باكستان خاي. ولد عمي طلعت بالخفا سي محمد. C'est vrai ça fait plaisir. Ça fait plaisir. مادامها تكبر الحية مادامها تزيان. Exactement نيشان نيشان. يعني بالعباس زيانت والله يبارك ما شاء الله. ولاو les quartiers فيها كبروا تسعوا وهذه هي وتنقت الحية والتنمية. ملي جابوا هذا الوالي ما شاء الله الله يعطيه الصحة تاعها. غادي تولي petit Paris. قالها لهم قال لهم ردها ورده وراها ورده. والله لا ça fait plaisir. Oui هاك تشوف الحية كي دايرة. وهذه كنا منا كاع ما ندوروش حنا بكري كنا ندورو زادت نيشان نيشان. بنادم زاد والبني زاد. ها والله نيشان نيشان. ايوا راه هذه هي. هادو تاع ديال هادو مغنيه. لا لا هادو c'est social. Social هادو. هاك تشوف بالعباس. ايوا amiral. Ça va مصطفى. صاحبي يا صاحبي. الغيبة الغيبة. غيبه. دركت يا خويا دركت. دركنا والله دركنا. انت راك à jour اخويا. لا انا مع les DZ راني معاهم à jour. راك à jour. انت ça fait un bout de temps راك بعام ولا ما تعرف. La vidéo تانيك اللي عجبتهم بزاف تاع مصطفى وهذه كنا في سيدي ياسين. راك عاقل عليها فيديو ميلان. ميلان سيدي ياسين. نهار اللي تكون هاني كاين سيدي ياسين فيلاج الريح. عاودي راه درت لهم فيلاج الريح. انا على بالك تتلف لي مصطفى بين فيلاج الريح وستي ميمون toujours نتخربط ما بيناتهم. على بالك جدي كان عندها الحوش تما وكلشي. هما متقاسمين هما. كاين فيلاج عبو وقطعت هذيك الطريق تاع الترام اللي داروها ترام. والفوق كاين فيلاج الريح Point du Jour déjà راه معروف يعرفوه les castors. Les castors لا castors لا castors في السيدي جلالي قديمة. وكاين فيلاج قبايل سيتي ميمون. سيتي ميمون راه معروف ثاني سيتي ميمون quartier populaire و quartier قديم ولا فيه ولاد بلاد وكل شيء كاع. هادو les quartiers ثلاثة جايين حدا بعضهم بعض وهم مفرقين. زعما كاين فيلاج الريح وسيتي ميمون جايين مع بعض لاصقين. لاصقين. هي طريق مفرقتهم. نيشان نيشان. هذه هي وان شاء الله. والله لعل تكون هاني نديرو لهم quartier ب quartier نديرو لهم. ورانا هنا ثاني عندنا الساحة هنا. هذه la مقطع deux هنا راه. La مقطع الساحة هذه شابه وداروها حاجة مليحة بعدا. هنا مصطفى غلاوها وراهم يجمعوا فيها bien bien العائلات وكلشي راهم يجوا هنا العائلة. مليحة والله لا ça fait par rapport اللي كانت avant كانت غير كانوا غير المكسيك كان غير كانوا غير حاشاكم غير الحمير وكراريس هنايا ولا التراب. والله لا ça fait plaisir. هاي بعدا تنقت ولات l'espace vert هاك تشوف يريحوا في les familles داروا des ça fait plaisir والله العظيم. كي تشوف كيما هكا حاجة مليحة. لا تعرفوها oui. والله لا مليحة. درتها لهم la مقطع درتها لهم plusieurs fois surtout في الليل هنا. في الليل هنا الناس تجي en famille كلشي يريحوا هنا les familles. هكا ومازال خاصنا بلايص تاع في بلعباس خاصنا بزاف معايا. الناس راه تتضايق ما تلقاش وين تروح معايا. يكثروا هادو الاماكن تاع الترفيه يكثروا منهم. راك معايا؟ نيشان نيشان. والله ماشي البعه البز ما عندهمش وين يلعبوا وين يلعبوا وين. راك فاهم مصطفى؟ نقول لي حاجة ولا ال vacances مثال ولا week-end ولا الناس راه تغدا حتى الوهران. راك معايا؟ يغدا باه انا واحد من الناس راني ما نقعد toujours وهران. وهران يدي ولاده ويغدا الوهران يفوت هذيك la journée كاع. هذاك اللي عنده véhicule راه يروح véhiculé واللي راه عنده يغدا في ال train ولا حاجة. بصح ماشي كيما كي تكون في الولاية تاعك. راك معايا؟ نيشان نيشان. الولاية تاعك ما تطلبلكش بزاف. صح oui. الصوالح ما يطلبولكش بزاف. نيشان نيشان. قال يا طاك هي قضى منا قضى بالطاكسي قضى بالطاكسي قال لنا في ميل ولا يديني بلاصة فلانيه يعطيك يا سيد. بصح درك تهضر وهران فيها شوية المسافة البعد وتخمم على الركبة وكان اللي ما عندهاش l'auto هذيك هي. نيشان. يعني قلنا ماذا بينا حنا بالعباس تولي ثاني هي فيها البلايص هذو. تلقى راحتك فيهم. كيما la marque تاع هنا هادي deux زعما خير من اللي كانت قاعدة. الله يبارك الله يبارك. كما كانت واحد القناة نوريكم كما نقولوا حنايا شحال عندها كان يساوها مصطفى كاع واحد 3 ans هكا. 2 ans هكاك. كنت تقولوا 3 سنين en arrière هنا ولا 4 سنين، حنا نقولوا عند 10 ans en arrière هنايا كي كانت ولا راه مزال متعلمين فيها. الشحام راهم يسقوكش باش يتهلوا في ال gazon. لا ça fait plaisir. هاما شوف. الخضوريه بروحها حاجة مليحة، رانا متوحشين الخضوريه شوية. ياه نيشان. ها والله verdure. هذا هو هذه هي الشونزيليزي تاعنا. هذه هي الشونزيليزي تاعنا. وحنا رانا غاديين للقنبيطه. مصطفى نروحو للقنبيطه غادي تاع الشاشة في قلبي. راني قلتها لمصطفى، قلت لمصطفى رحنا واحد 2 fois ولا 3 fois ساعة كنا ناكلو عند الزواوي تاعنا تاع قنبيطه اللي كان داير عند مازال الحال هذا. راك عارف les sandwichs هذو شوية frites omelette بالبيض. بالبيض هذا خطراتي تجي هذه تجي في قلب هذيك. هذا هو الانسان، خاطر يضربها، خاطر يضرب مرميطه، خاطر يضرب ساندويش، خاطر يضرب ايوا ويا راك نيشان. الكرش هذه صار لها كي طريقه amiral. نيشان الشرق غرب. انا نقول لك اللي تقض ما تفوته. نيشان. وهذه هي amiral خويا. الحمد لله رانا نتجولوا مع amiral، ça fait plaisir اللي تلاقينا ورانا ندوروا. والله le plaisir partagé مصطفى. والله هذا ça fait plaisir. هذوك سموهم باطيمات مصطفى هذو تاع التونسي، هذو جايين قنبيطه. قنبيطه ثاني الحياة تبدلت وستيكت كان ورانا déjà خارجين دروك من رانا خلعت داك النهار. انا malgré راني ساعة نفوت نطلع للقنبيطه وكلشي تاع تبدلت الحياة هنا. شو مازال راهم يبنوا كيما هذا ال bâtiment هذا هنا، هذا ما كاش كاع كاين هذا هنا تاعكم. en 2000 وين تخدم 2007 انا هنا 2007. قنبيطه تبدلت هذاك الوقت وهذا الوقت. ما كان كاين والو، كانت غير la poste. انا عقل على la poste هاهي هنايا، بصح هذا ال bâtiment ما كان هذا، كان كي تبدلوني منه تبدلت الحياة. حاجة عمرت. ça fait plaisir هكا تشوف كيما هكا. كان كاين والو عند ال feu rouge هنايا. قنبيطه مليحة في المشتى. مصطفى فيها الجامعة ناشطة. بصح كي تجي زمان الصيف وكاع شغل القنبيطه تطفى. Même في ال commerce في كلش. واه c'est vrai. الحركة تكون مع الطلبة مع راك معايا. نيشان. نيشان. راك تشوفوا صاي هنا قنبيطه ورانا داخلين ماكوني. صاي منا تكوني ماكوني. Oui هذه هي الطريق بوعناد. طريق بوعناد قدوري، فاطمة قدوري. Oui غادي نضربوا المطلوع. Oui خويا اللي بغى يجي ياكل مرحبا به. frites omelette بالبيض. نيشان. Oui نيشان.